السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي راكم الشيرات؟ ان شاء الله تكونوا بخير. فعلونا القناة الشيرات بال j'aime وال partage. اليوم عندي وصفة من الزمن الجميل. شوفوا معايا المقادير. عندي هنايا كيلة بيض، مغرف لحظة و zeste تاع ال citron، زوج خمارة، la vanille، كيلة سكر، كيلة زيت. يا درا هي هذه الوصفة الشيرات؟ و la farine bien sûr. يا درا. المهم انايا خلطت كاع صوالحي، صنعت العجينة تاعي، وجدت طوابعي وراني نطبع. درت زوج اشكال، الورده والمربع. شوفوا الشيرات، هنايا la pâte تاعنا خلوها خشينه، ما نرقوهاش، خلوها خشينه باش الكاطو يجينا شباب. هنايا راني ندير له في البيض والنسكافيه وشوية حليب من الفوق بال pinceau. نكملوا كاع le plateau تاعنا. الشيرات، ديروا ال j'aime من فضلكم، تعليق. ها هي قلت لكم، ونديروا لها شوية حلوة من الفوق. بدات تبان الوصفة. يا درا يا درا هي الوصفة؟ voilà، نكملوا كاع الحبات تاوعنا. كاين اللي درت لهم السكر من الفوق وكاين اللي درت لهم هذا الحلوة الملونة. قاطو الزمن الجميل، يا درا شكون بدا يعرفه؟ صاي راه بانت الوصفة. هنايا نديرو هذا الحبيبات، نديروهم بالسكر، ندخلوهم يطيبوا، يدونا واحد 15 دقيقة هكاك على حساب ال four تاعك، 15 minutes. ال four ما يكونش مطوع بزاف. voilà، بعد ما طابت، طابت حمراء ما شاء الله، الله يبارك، وخفيفة خفيفة خفيفة. شكرا لكم على متابعة الوصفة، الله يحفظكم. نتمنى تجربوها إن شاء الله وتدعمونا بال j'aime و commentaire. إلى اللقاء في وصفة أخرى.